مساء الخير، واش راكم؟ فيديو جديد معايا. الفيديو تاع اليوم شوية مختلف، راني حابة خطره على خطره هكذا ننوع لكم الفيديوهات، des fois يكونوا شوية طوال و des fois يكونوا قصار على حسب الموضوع. بالنسبة للموضوع تاع نهار اليوم، دركا كيما راكم تشوفوا عندي appointment، يعني موعد عند طبيب الاسنان. وطبيب الاسنان هنايا في كندا على حسب المكان اللي راك ساكن فيه ولا والطبيب ديالك. بالنسبة ليا انا خيرت يعني اللي قدام الدار هكذا باش نهار يكون عندي rendez-vous نقدر نروح ونعاود نرجع سما à pied. شوفوا الحال كيفاش راه. عندي موعد دركا هاي 5. شوفوا تقول اخيرا طلت شوية شميسه الصباح، درك الحال راه مليح. هي في غالبية الاحيان 5 راهي طايحة شوية ظلمه. شوفوا كمية الثلج اللي راهي. الحاجة المليحه تانيت انه الثلج ما يطيح 24 على 24 ساعه، ولكن كاين يسمى تجهيزات. شوفوا الطريق كيفاش راهو مخدوم، يعني الطرقان كما راكم تشوفوا كامل متاحة مخدومه، ما فيهاش الثلج، يعني ما تلقاش كاين الثلج في الطريق وين كاين الناس ولا وين كاين الطوموبيلات ولا كاين les bus. الحمد لله. شوفوا كمية البياض. المهم بقاو معايا، ما راحش يكون الفيديو تاع اليوم طويل بزاف. راني حابة ما نعطي لكم برك اهم النقاط الرئيسية لطبيب الاسنان في كندا. الحاجة المليحه هنايا في كندا في الاونة الاخيرة داروا دعم. كان من قبل الكورونا ما كانش كاين دعم لبعض العائلات في كندا، يسمى من الخدمة تاع الزوج تاعك ولا الخدمة تاعك، يسمى l'assurance تاع الخدمة هي اللي cover على حسب الخدمه، نوعية الخدمه، 50%، 60%، 80%، 100%، على حسب الخدمة تاع الزوج تاعك ولا تاعك. ولكن كاين بزاف ديال الناس هنا في كندا الخدمات تاعهم they don't cover everything، يسمى ما يكوفريوش كلش في ال dentiste. هذا يخلي ال dentiste في كندا شوية expensive، يسمى غالي. mais مع الوقت داروا نظام جديد او application جديدة للناس اللي تتوفر فيها بعض من الشروط يستفادوا من الدعم الحكومي لطبيب الاسنان في كندا. والحمد لله كاين بزاف ناس استفادت من هذا البرنامج هدايا. البرنامج normalement دركا خلاص وقته، mais استفادت من هذا البرنامج. كاين اللي cover 100%، كاين 80% على حسب الدخل تاع الانسان. كما راه البرد كما راكم تشوفوا، هذه الطريق صغيره، ما كانش في ال sens تاعها ما كانش تقدر تجوز، ما تجوزش، et pourtant ما كانش طوموبيلات. الانسان لازم يحترم اشارات المرور. المهم هنايا المترو وهنا ال dentiste تاعي غير هنا برك. انا c'était prévu عندي على 6، بصح عيطوا لي قالوا لي كاين واحد cancel، يسمى ولا راكي حابة تجي دركا. انا قلت علاش لا لا، باش ما نكملش شوية retard. الدراري راهم مع باباهم، انا راني هبطت هنايا ليك même pas 2 minutes راني لحقت. هذه هي. تعرفوا هذا المترو اللي ما نروح ليه، هاي ليك Shoppers Drug Mart، هاي ليك بيتزا كاين ناس فيها، وقدامهم الداخل كاينه dentiste. دوك نوري لكم. هاي ليك dental care. Here we go. Hello. Hi, how are you? It's been a long time. Yeah, I know. This How's is your me. baking by the way? I stopped everything because of the college. Yeah. So you started. I'm so That's busy good, now. Good, good. Yeah, how's This is everything? Everything is good. Good. They are waiting for me. Yeah. Sorry for coming early. Oh my god. Yeah, they call me. You call me? Yeah, I called Ah, you. okay, perfect. Thank you. Come on in. Yeah, you the oh my god. A few moments later. هذا وين كملت ال dentiste. شوفوا الحالة، الضوء في الليل. هذا square one من the other side، يسمى من الجهة الفوقانيه. شوفوا شحال شباب. Bon، خدم لي اربع درسات ومازال عندي ستة واحد اخرين. مصري، ما شاء الله خدمته مليحه، بصح عطاوني rendez-vous واحد اخر 17 و 17 راح يكون في رمضان same time. لو كان انايا يسمى off مع الصباح نقدر نجيهم مع الصباح، بصح ما نقدرش puisque نقرا مع الصباح. على هذيك اللي لازم نديرها مع العشيه. قلت لهم لازم نكونفيرمي، ندير الحسابات في الدار، نقعد ننظم وقتي، نشوف est-ce que اليامات هادو تاع رمضان، اليامات الاولين شوية صعاب، عندي شوية la charge، ومن بعد نعاود نكونفيرمي معاهم. انا درت شوية order من Urban Planet. Urban Planet هي magasin ما كاين متواجد هنا في كندا. ال order ديرو اليوم مثلا، اليوم غدوه ان شاء الله يوصلك على 24 ساعة وال delivery free، وفيها بزاف صوالح شابين، وكاين فيها promotion يديروها chaque fois، شري حاجة تدي حاجة for free. انا جبت beaucoup plus. شوفوا هذا ال sac شحال شباب. معليش صور لي. Okay، اول حاجة شريت السيكان، شوفوا شحال شباب، la qualité تاعهم هايلة في كلش. شوفوا شحال شباب، شباب احمد، يهبل. شريت cache-nez للشتا على خاطرش بنتي عطيت لها ديالي، راحت بحراتو في المدرسه. كانوا دايرينهم promotion. شوفوا شحال تاعو، شحال حرير وكبير، شوفوا شحال كبير. هذا في الاصل السومه تاعو 16 دولار، ماشي غالي بزاف. Okay، ال sac الثاني، انا هذا ال sac اللي دالي عقلي. شوفوا كيفاش جا. وكاينه في حاجة اللي راهي دركا دايرة حاله تاع cherries. شوفوا شحال شباب. فيه الداخل، يلا شوفوا شحال. Okay، وال sac الاخير جبته ب noir parce que ما عنديش سكان كحوله. عجبك حمد؟ ما شاء الله، هذا شباب بزاف. هذا واش شباب فيهم كامل، هذا وال brown. شو شحال شباب. Yeah, cute. هذا ال sac الاول شريته يدير 18 دولار. هذا ال sac ال deuxième تاع cherry، شوفوا شحال شباب، هذا يدير 18 دولار. وهذا ال sac ال troisième يدير 16 دولار. جبت هذا التيشيرت، فنفتحه لكم ونوريه لكم كيف جاي. شوفوا شحال عريض هكذا باش يجيني large. شوفوا من اللور كيف جاي تاع Angel. Oh my gosh. You have to. يا هذه بيجاما تاع Bluey، you can check دانيا. Can I wear it now? Yeah، جبت لها هذه تاع Sonic. Oh, can I wear the Sonic one? I want the Sonic. Okay، شوف جبت هذا هودي واحد اخر كيف كيف large. شوف كيفاش يجي هكذا للبرد. جبت هاد ال shoes هدايا، هذا راهم دايرين حاله هنايا في كندا، قلت نجيب واحد. Mama, that. شوفوا كيفاه جاي ودافي. That's for Mama. Let's go watch. I'm so happy. Okay, up is top. Up is top. Up is جبت deux بيجاما كيما هكذا هادو ليا و des brumes. جبت هكذا وحده numéro 3 وجبت numéro 4، نستناو نجربهم ونقول لكم. جبت هادوما des brosses تاع الميك اب، هادوما 12 دولار. وجبت headset هادو بلوتوث، نفتح لكم ونقول لكم كيفاه جاية parce que ما عنديش تاعي، تخسرت ومازال ما جبتش واحدة اخرى، قلت نسيي تاعهم ونشوف. شوفوا الشكل تاعها كيف تجي، so cute. Nice. بلوتوث. بصح كاش. جبت hair accessories، هذه buy 1 get 1 for free تانيت. جبت وحده وجبت glasses. شوفوا هاد la qualité، جبت وحده هكذا وحده reposante هكذا. هادية نلبسها كي نكون نستعمل الميكرو ولا parce que عينيا ولاو يضروني بزاف كي نكون في الميكرو. وجبت هاد la palette هادية، شوفوا شحال شابه. هادو هما المشتريات تاوعي من Urban Planet. كان هذا فيديو نهار اليوم، نتمنى يكون عجبكم، خفيف ظريف. انا نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله يكون في رمضان، مع تحضيرات رمضان، اول ايام رمضان، مع القراية، مع الاطفال، مع الصيام. نشوفكم من هذاك الوقت. تهلاو في روحتكم، تهلاو في مالكم، دمتم سالمين وليلة سعيدة.